تنفذ المديرية العامة للدفاع المدني غدا الاثنين تجربة صافرات الإنذار الثابتة في مناطق الرياض ومكة المكرمة وتبوك، وإضافة إلى اختبار المنصة الوطنية للإنذار المبكر على الهواتف المتنقلة في جميع مناطق المملكة. وكشف الدفاع المدني أن التجارب سيتم إطلاقها بداية من الساعة 1 ظهرا بهدف التأكد من كفاءة أنظمة الإنذار وجاهزيتها في تنبيه السكان عند حالات الطوارئ.